هذا واحد. عنده خوش اشياء هذا. ايه بس وما ننزل جوا هسه حاليا. يسوي الباب واحد جوا. جوانا. اي team كامل جوانا. 25 remaining. Nicely done. Target down. قتلته؟ لا. راح. هاي الصخر بالش اسمه يعني. Gas moving in. okay. انتوا نازلين. ان شاء الله تجيبوا اشياءهم satchel. والله too late بعد. جوانا. ايه انا نزلت بس همينا هم جوانا. اوه وراي وراي جنب وراي. ضربت stun، طقيت له دروعه. سوي لي revive، وراك. وراك قبل ما يجي غاز. واحد ورايا من جهة. هنا. واحد هنا ورا. حقه. اوه وقف خل اسوي هذا جيكيز. خرب دينه. تكمز من ورا الزبل لو تفتر من ورا الزبل. يا اخي شو اسوي؟ ما يعني على السريع دا اسوي غير. satchel خذوه. اوه هذا شو اسمه؟ Friendly UAV overhead. اوه برا المطعم وبالمطعم. هذا زين مكان. ايه. اكو واحد هنا. خلينا هنا سلوان شوي. واحد على الزرقاء شفت باتجاهنا. هنا. Relocating. اوه ذاك امه. واحد جود السرعة له. درقة دير بالك. okay راح يشفت من هناك. بالكم من المطعم لان راح يلتهون ويا ذولاك. واحد هنا ورا ال bush هذا اللي على سيرتك. اي fuck. واحد down. يبارك من الشاطر يبارك. واحد فتح الباب باب. لا خرج. وينهم؟ راح يجوك اول شاطر. اوه بالمطعم فوق. بالمطعم اساس مع بالبالكونه. بالبالكونه سلوان دير بالك. يركضون كلهم. الله الله حلو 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 بس باقي ثلاثة كانوا ولا لا؟ ماتوا بالغاز ثلاثة كانوا. حلوان. اوه هوب كنت اصور هوب. سويت شيء. اول فوز بال M4. بس we worked hard for this one. والله you did.